تداعب أنامله الرمل بخفة ومهارة لتصنع من تلك الحبيبات تحفا فنية تزين الشواطئ الرملية أينما حل وارتحل. هو يجد راحته في الإبداع، دقائق فقط تكفي لرؤية تحف كالتي صادفناها بشاطئ كوتاما. الرمل والماء تاع البحر هذا ما كان، الملح مالح، الماء مالح compacté، هذا ما كان باش contre ال soleil، هذا ما كان. ال compacter الرمل مليح باش ما يخرجش الريح، باش نخرج له الريح يكومباكتيه normal، ونبدا نقراطي نديسيني فيه، هذا ما كان. بالماء الحلو ما يكومباكتيش، يكلاطي، لازم obligé ديروا له الملح تاع الماء تاع البحر obligé. وواحد ما يعرفش يخدم الرمل ما ينجمش يخدم، لازم تكون عندك l'expérience. موهبة تحتاج إلى الهدوء والراحة، وهو ما وجده رشيد في شواطئ جيجل التي يزورها للمرة الرابعة. تلمسان ووهران وهنايا جيجل، هذا هاد ثلاث ولايات. 4 سنين نخليهم هكذا ما كاينش تقيسهم، ما يقيسوني لا انا لا ديكور، هذا normal عادي. ها لاباس بهم، لا باس والله الحمد لله لا باس. طبيعة الولاية سحرت الزوار، ومنهم رشيد الذي جزم قطعا أنها من أحسن المواقع التي زارها. par rapport واش شفت انا في حياتي ناقصه بزاف. انا شفت النص تاع العالم في حياتي، حوست بزاف، طيارة ترفدني وطياره تحطني. 17 ما دخلتش l'Algérie، حوست بزاف. شفت صوالح اسبانيول، الالمان، هولند، بلجيك، les îles Canaries، ايبيزا، مايوركا، عشت فيهم. عندهم سياحة مليحة fort. لازم باش نقلدوهم باش يجوا لنا الناس والبلاد سياحة، لازم نقلدوهم، ماشي نقلدوهم في صوالحهم، نقلدوهم في السياحة. احنا ما عندناش في l'Algérie هنايا، ما عندنا بلادنا شابه خير من اسبانيول وخير من الالمان خير من هولندا، شابه بزاف خير من les îles Canaries. بصح ما كاينش المرافق، ما كاينش الناس، ماشي متهليين، هذه هي. خدمة الوطن لا تقدر بثمن، والموهبة لا تباع حسب رشيد الباحث عن صناعة اسمه كتحفة فنية راقية. أنا جزائري، بلادي عطاتني بابا وعطاتني يما وعطاتني خاوتي، واش ندير بدراهم؟ les souvenirs خدمة الدراهم، هذه هي souvenir، باش واحد كيموت يخلي souvenir للناس. اما بيا يتهلاو في بلادهم، هذه هي. انا حياتي كاع برا في الغربة، وماذا بيا يتهلاو في بلادهم، هذه هي. خاطش كي يروح لبلاد الناس براني براني، بلادو بلادو، بلادي ما نبدلهاش بالعالم، هذه هي، هذه اللي نقولها لهم. هواية وإبداع ليس بإمكان الجميع مشاهدتهما دوما، فن راق لا يعرفه الكثيرون، يبحث صاحبه عن مجد بين حبيبات رمل تنتشر على شاطئ يمتد من الطارف إلى تلمسان.